اهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناتكم تزيا فلوق. لاول مرة كيشاهد القناة ما ينساش يضغط على زر الاشتراك والجرس باش يوصلوا كل ما هو جديد. نخليكم مع تفاصيل الفيديو. انا راه دمروا لي حياتي الزوجية ملي كنت مزوجه، دمروها لي. بقيت عندي السحر في الدار، كنت كرهت راجلي واحد العام، واحد la période ما كنتش، الا لاحظتو ما كنتش كنجلس في الدار، ما كنجلسش. راجلي كيبان لي وجهه كحل، كنقسم لكم بالذي بعث محمد، وجهه كان كيبان لي كحل. فمسكين من اطيب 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 اطيب، نسطر عليها من 70 سطر خلق الله. الى مده ديال 8 سنين وحنايا مزوجين، ما عمرو قال لي الحمار، عمرو قال لي. تناقشوا بادب، تحاوروا بادب، انسان راقي ما شاء الله عليه، من اطيب خلق الله، ما عمرو اذاني. défaut فيا، défaut فيا ماشي فيه. انا اللي وقع لي داكشي، انا اللي ما بقيتش حامله نجلس في الدار، ما بقيتش حامله نشوفو، ما بقيتش حامله. جاتني الطجاجيه، داروا لي الطجاجيه. راكم شفتوني كيفاش كنت بحال النواره، هي كنضحك، فيديو ديال الكوميديا، الطياب، الحالات، ما بقيت كندير حتى شي حاجة من داكشي، وليت غير طايشه من الدار، هازه طوموبيلتي وغاده. سوكات خصني نحيدو باقي فيا خاش، واخا رديت السلوكه هكا، والله القاسم لها السلوكه من حلقي. عرفتي شنو هي السلوكه؟ يلا خديت les compléments alimentaires عليها هزوهم فين هايدا، كنهبط السلوكه من حلقي قسما بالله. ولكن ما مشاش مني كامل. داك السيد اللي قال لي راه ما خرجش مني كامل، انا ما قديش، انا ما كنستحملش الردان، ما واخا وما كنقدش. واحد المرة ما جبت لي واحد الزيت، قالت لي تشربوه باش ترد، والله ما قديت. يعني اول حاجة خصني نحيد التوكل ونحيد هذاك السحر اللي عندي، وعمرني ما حيدت هادشي، عمرني مشيت شي واحد باش يحيد لي، ما عمرني. انا دائما عليك في عقلك من اتى عرافا او كاهنا كيف بحال كيشرك بالله، ما عمرني مشيت. واخا شحال من مرة قسما بالله الا كتجي عندي شي بنت كتقول لي شوف عندك عند واحد الراجل راه غيقول لك شكون دار لك، وغير كنقول له واخا، وكتعيط له وكنقلب عليها الى اكثر من 5 د المرات قسما بالله اللي بعث محمد. بلا فوضى. ملي كانت عندي 9 سنين وانا دايرة، والله حتى تيجيني راسي غير بلاد، ولكن الله يهديني ان شاء الله ونديرو عن قسيناء على حقه وطريقه. بقاو تشوفوا كمرتي ديك الساعة، ندير الحجاب الحقيقي ولا يضربني بخمورهن على جيوبهن ونغطي ونستر راسي ديال بصح. ماشي هاد الحجاب هذا، راه ماشي حجاب هذا اللي كنت دايرة، ماشي حجاب، ما عمرني كنت دايرة الحجاب الحقيقي. يعني كنت ديك الساعة كنبان عادية، خدامه، كندير فيديوهات، كنبان قويه، اما كاين لا قوة لا والو. هذاك الشيء كياكلك لداخل لداخل لداخل، واحد الناس كدير طق وكطيح. هادشي اللي وقع لي العام اللي فات، باش انا مرضت اضطراب ثنائي القطب ودخلوني ال clinique الاول حتى فيها 11 مليون، والسبيطار الثاني، ماشي clinique، السبيطار ديال الدولة الثاني اللي بقيت فيه شهر و23 يوم، كنت غنحماق، بلا تليفون بلا انترنت بلا تلفازه بلا والو. عشان هي ما عمرني قديت نعاونكم المعاناة ديالي مع المرض. انا غبرت على السوشيال ميديا مده ديال 6 شهور، 6 شهور ما بين السبيط ال clinique الاولى ديال 8 سنة ديال الامراض النفسية والسبيطار الثاني. راه كنت مع الحماق جالسة، كنت انا جالسة مع الحماق اللي ما حمقتش. راه انا مرضيه، راه انا عندي الدماغ صحيح، راه انا راه كنا 15 بنت. ساره، راه ساره المسروره، قال لي عندك الجن العاشق. شنو قلت له؟ قلت له الجن العاشق ما عمره ما جا عنقني، ما عمره ما جا باسني، جالسة بوحديتي بحال وانا بوحديتي. داك مسكين الفقيه بقى كيضحك، قال لي بنتها عندك الشياطين فيك التسبعه عندك، قال لي فيك العين بزاف لدرجة ان ولات تركبت لك التابعة. ما علينا، عطاني شي حوايج نديرهم، يا ربي تسمح لي ما درتهمش. الصلاة مرة نصلي ما ننقطع، راكم عارفين الذنوب، يا ربي تسمح لي تنديروهم، ولكن ما كان حد، والله ربي شاهد عليا ما عمرني اذيت شي واحد. ملي كندير ذنوب كنديرهم مع راسي، كنأذي راسي. شكرا ليك بزاف اكستريم، شكرا، الله يكبر بك، واي واحد كبر بيا الله يكبر بي، راه كنشوفكم. ما علينا، كما قلت لكم ماشي كنعاود لكم هادشي كنبرر لكم ولا كنبرر لكم الاخطاء ديالي، لا، انا انسان كنغلط ومع باقي غنغلط وكنغلط، وهذه الحياة، وخير الخطاء، ونبقى نتوبوا ونغلط ونتوبوا ونغلط، وهي هذه هي غاده. الله سبحانه وتعالى قال لما كلشي هاد العباد كي يذنبوا وكيستغفروا، ديتهم وجبت شي عباد اخرين اللي يديروا الذنوب ويستغفروا. حنا في الدنيا باش نديروا الذنوب ونستغفروا، يا ربي تسمح لينا كنا كنغلطوا. واكبر غلط، اكبر غلط انا بعدا درتو في حياتي، وانني في النية بزاف، ما كنتوقعش ان الانسان يقدر يدير معايا شي حاجة خايبه، واخا ديك الانسان اعتذر بزاف ودار ال live. وطلب المسامحه، الله يسامح له. غير هو انا ما خصنيش نبقى نثيق بزاف. هو بيدو كان كيقول انت كتثيقي بزاف، انت فيك النية بزاف. شنو كنت كنعاود لكم؟ يا ربي سوكات خصني نحيدو باقي فيا، خاص واخا رديت السلوكه هكا، والله القسم الا السلوكه من حلقي. عرفتي السلوكه؟ يلا خديت les compléments alimentaires عليها هزاهم فيه هايدا، كنهبط السلوكه من حلقي قسما بالله. ولكن ما مشاش مني كامل. داك السيد اللي قال لي راه ما خرجش مني كامل، انا ما قديش، انا ما كنستحملش الردان، ما واخا وما كنقدش. واحد المرة ما جبت لي واحد الزيت قالت لي تشربوه باش ترد، والله ما قديت. يعني اول حاجة خصني نحيد التوكل ونحيد هذاك السحور اللي عندي، وعمرني ما حيدت هادشي، عمرني ما شي واحد باش يحيد لي، ما عمرني. انا دائما عليك في عقلك من اتى عرافا او كاهنا كيف بحال كيشرك بالله، ما عمرني مشيت. واخا شحال مره قسما بالله اذا كتجي عندي شي بنت كتقول لي شوف نديك عند واحد الراجل راه غيقول لك شكون دار لك، وغير كنقول له واخا، وكتعيط له وكنقلب عليها الى اكثر من 5 المرات قسما بالله اللي بعث محمد. اذا كذبت عليكم ترزى في صحتي مرة واحدة اخرى. كنهضر معكم من قلبي في هذا ال live هذا. الا عمري شي نهار مشيت عند شي واحد باش يحيد لي هادشي اللي عندي، من غير السيد اللي عطاني نشرب الحليب ودار لي داك اللعيبات باش رديت التوكل، واخا ما رديتوش كامل. حيا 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 قلبي عامر، عمرني خرجت نعاود المشاكل ديالي، او باقا كنقولها ونعاودها، ما كنعاود كلشي باش تعذروني. اوه شكرا بخاص، الله يكبر بيك. ناري مسكين صيفط لي ولد السبع، شكرا. انا راه الشخصية ديالي قوية، ولكن انسانه حساسة لابعد الحدود، تقدر تبكيني رسوم متحركة، كيف ما نقدر نوقف واحد الوقفة ديال الرجل مع اي واحد بواحد القوة والجهد فيا والزعامه وما كنخافش. غير انا حساسة لابعد، راكم كتعرفوا برج السرطان كيفاش داير. لا لا الله يكبر بك، انا ما خايفاش من بنادم عندك يكون عندك يزيد يقول فيا ولا عندك يهضر فيا ولا يقولوا، والله الا لا حياة لمن تنادي. اي والله ما عرفتش الدواء اللي كنشربو قالوا لي راه هو اللي داير لك هذا الشيء هذا، ما كنحسش. انا كنقدر الناس اللي كيبغيوني والناس اللي خرجوا كيدافعوا عليا، اللي ما عمرهم سمعوا القصة ديالي ودافعوا عليا. راه اللي انا الاعجاب ديالي بالمتابعين ديالي هو انني عمرني ما عاودت المشاكل ديالي. الله يرحم والدينا بخاص، الله يكبر بك. ناري شكرا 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 شكرا، حشمتيني قسما بالله. ما عمرني خرجت كنعاود المشاكل ياك، والناس حسوا بي والناس دافعوا عليا، قالوا السيدة مريضه ماشي الخطرة. شو هادشي لعب واحد الدور كبير في انني جالسة دابا كنهضر معكم ودايره ماكياج. راه الله يرحمكم والدين قد ما صبات وسحت، الله يرحم لكم والدين قد ما صبات وسحت. الناس اللي كانوا كيدافعوا عليا في الكومونتيرات وكيقولوا هاد السيدة مريضه بعدوا منا. انا بغيت ربي يجازيكم بالخير قد ما صبات وسحت، حيت بسببكم انا دابا جالسة tranquille. princesse الله يكبر بك، قسما بالله الا بسببكم انا جالسة دابا tranquille. درتو واحد الشي فيا انا، واحد عرفتي تتنفسي شوية. الله يرحم. اوه سعيد بغيتي partager مع الخي الشاطر، عيط له يجي. انا نصوني عليه، انا نصوني له. السلام عليكم صرصوره. عليكم السلام حبيبه، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير؟ بخير لاباس عليك، هانيه؟ الله يكبر بك حبيبه ديالي، ربي يخليك، الله يحفظك ليا. معك سميه. متشرفه بك حبيبه ديالي. نسيتيني. شكرا شكرا. لا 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 الله يكبر بك اخيتي، الله يكبر بك، لا لا الله يكبر بك. واش ما عرفتيش سميه؟ راه سميه راه هي ماماتي. سميه والله ما عرفت سميه، سميه دقيقة. واش السعيد ça va؟ انا ما ننساش الفضل ديال الشركة اللي خدامه معاها، انا ما ننساش الفضل ديالهم. غنستغل الفرصة ديالي، انا راه صريحه وعفويه لواحد الدرجة. اوه الله يكبر بك princesse، شكرا بزاف. انا راه صريحه وعفويه لواحد الدرجة اللي ما تصوروهاش، واللي كاينه كنقولها، واللي في قلبي غنقولها. انا خدامه معاهم، هادو اللي هازيني وبيهم باش غنكري ان شاء الله، راه قريبا باش غنخرج نكري، وهما اللي معاونيني. علاش؟ les produits ديالهم الله عمرها دار، يعني ما كنبارطاجيش شي حاجة خايبه، وفي نفس الوقت انا خدامه معاهم باش انا خدامه على راسي، راكم عارفيني، باش تكون ام كتصرف على راسها من A، راكم عارفين، حتى ل Z، راه ماشي سهله، ماشي سهله. donc انا كنحترم الناس اللي معاونيني، كنحترم الناس اللي واقفين معايا، وشكرا على الكلام الطيب اللي قلتو عليا، حيت راه ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. شوف انا غندير التصويره غير باش ما بقاش، باش طيح العوينة واحد شويه، انا كتسريسيني العوينه. شكرا لكم على المشاهده، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد وتفاصيل جديده.